بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في فيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا بصحة جيدة. نتمنى لكم اليوم بحول الله غادي نقترح لكم او غادي نقدم لكم وصفة بمناسبة العاشوراء اللي هي قريشلات الملحين بمكونات سهلة واقتصادية ومتوفرة في جميع البيوت. خليكم معايا باش نشوفوا المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. إذا أعزائي المشاهدين، أول حاجة عندنا في المقادير عندنا خميرة من خميرة الحلويات بيكنج باودر، وعندنا ملعقة كبيرة من الملح، وعندنا هنايا شوية ديال الزعتر، 2 ملاعق كبيرة من المطر، 3 ملاعق كبيرة من المعدنوس مقطع طريفات صغار كما كتشوفوا، وعندنا هنا الماء باش نجمعوا العجين ديالنا. عندنا هنا كاس مزيج ما بين الزبده مذابه وزيت المائده، وعندنا هنايا شويه ديال وعندنا هنايا بودره ديال الثوم. الا ما كانت عندكم متوفره في المنزل يمكن لكم تستعملوا 3 فصوص من الثوم مطحونين طحنوهم. وعندنا هنايا ملعقه صغيره مملوءه من التحميره، وملعقه صغيره غير مملوءه من الهريسه. عندنا 3 قطع من الجبن المثلث، وعندنا هنا 750 غرام من الدقيق ربلته مسبقا. ودابا ندوزو لطريقه التحضير. اذا اعزائي المشاهدين، اول حاجه عندنا في طريقه التحضير هي غادي نضيفوا الدقيق كامل، 750 غرام من الدقيق. وعندنا هنا الكأس الخليط ما بين الزيت والزبدة. ودابا غادي نضيفوا ملعقتان من الموطا، وخميرة الحلويات، وملعقة كبيرة من الملح، وصافي. ومن بعد غادي نضيفوا الماء، غادي نبداو نخلطوا. بسم الله وبركة الله. ودابا نزيدوا الماء بشويه بشويه تتجمع لينا العجينه ديالنا. انا استعملت فيه ماء عادي، ماء الصنبور. نزيدو كميه خضر ديال الماء، ونزيدو عاوتاني حتى تجمع لينا. وغادي نبقاو على العمليه حتى تجمع لينا العجينه ديالنا، ونرجعوا لكم. اذا اعزائي المشاهدين، كما كتشوفوا معايا ديال العجين ديالنا من بعد ما جمعنا المكونات ديالنا كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالهم. دابا غادي نقطعوها ل3 ديال العجينات صغار. تمام. وكل وحده غادي نديرو فيها النكهه. نوريكم. دابا نحطوهم في بابي سوفريزي. ودابا من بعد ما قطعناهم غادي نكوروهم نحبلوهم. غادي نقسم هذه شويه ونزيدوها في الاخرى. والعجينه ديالنا كما كتعرفوا ما كتحتاجش للدليك.
كما كتشوفوا قادينهم. دابا غادي نبداو بحدا بحدا، ودابا غادي نبداو بالعجينه ديالنا. هذه غادي نبداو بالنكهه الاولى اللي هي عندنا التحميره مع الفلفل او الهريسه. اللي كيعطيونا واحد المذاق حار. غادي نبقاو بحال هكا تتجمع لينا، تتجانسوا مع العجينه ديالنا. اذا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا هذه العجينه ديالنا ديال الفلفل او الهريسه مع التحميره. دابا غادي نديروها فابي سيفيزي هاي كما كتشوفوا. دابا غادي ندوزو العجينه ديالنا الثانيه. اللي غادي نستعملو في هاد العجينه ديالنا، غادي نستعملو الثومه او البودره ديال الثومه والمعدنوس 3 معالق كبيره. وغادي نبقاو تنجانسو مزيان. تعطينا واحد اللون شبه اخضر تقريبا. اذا هذا هو العجين ديالنا كما كتشوفوا. خلطناه في الثومه والمعدنوس. غادي نحطوه حتى هو في بابي سيفريزي، وغادي نحطوه في الثلاجه يرتاح لينا شويه من بعد ما نكملوا العجائن ديالنا كاملين. وغادي نديرو دابا العجينه الاخيره ديالنا اللي غادي نستعملو فيها الفرماج والزعتر. كما كتشوفوا هي. دابا غادي نضيفو الزعتر 3 قطع من الجبن. دايجنا مزيان نجانسو مع بعضياتهم. اذا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا معايا هذه هي العجينه ديالنا. من بعد ما جمعتها حطيتها في بابي سيفيريزي، واستعينوا بالزيت باش تجمع لكم مزيان باش ما تبقاش لاصقه لكم كما كتشوفوا. دابا غادي نبداو في التطليق ديال العجينه ديالنا. غادي نرش شويه ديال الطحين في الصفيحه ديالنا كتشوفوا باش ما تلصقش لينا. داير حتى الشياطان، يمكن لكم ما ديروش الطحين. دابا غادي نطلقوها باستعمال المدلك. بسم الله غنطلقو. اذا كما كتشوفوا اعزائي المشاهدين حاولت انني نطلقها على شكل كارو باش نقطعها. دابا غادي نهزوها ونحطها في اللاطه ديالنا وعاد باش نقطعها ان شاء الله. اذا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا معايا هذه هي اللاطه ديالنا. درت من تحت منها بابي كويسون وطلقت العجينه ديالي حطيتها فيها. دابا غادي نبداو نقطعوا العجينه ديالنا على الشكل ديال الطوالين تقريبا سنتيم او اقل. قوادين بحال هكا. انا استعملت هذه كنقطعوا بها البيتزا، وبالطبع يمكن لكم تستعملوا اي حاجه باش تقطعوها.
اذا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا قطعنا العجين ديالنا على هكا شكل طويل. دابا غادي نديروها تقريبا بحال البطاطا فريت، نديروها بحال هكا. نحاول ان يكون القطع متساويه. اذا كما كتشوفوا اعزائي المشاهدين هاد الطرف هادو غادي نستعمل الموس باش نقطعهم. غادي نقطعهم هادشي. اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا هذا هو الشكل الاول ديالنا اللي فيه الهريسه والتحميره كما كتشوفوا. دابا غادي ندوزو للشكل الثاني اللي هو القزبور مع ثومه. ترشوا حتى شويه ديال الدقيق. اذا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا بديت كنطلقها. نستعمل هذا المنديل الكبير منه باش يساعدني نساليو دغيا. وبالطبع الشكل ديال القريشلات ديالنا كيبقى لكم اختياري، يمكن لكم ديروا اي شكل اللي بغيتو. كما كتشوفوا اذا اعزائي المشاهدين هذا هو الشكل ديالها. دابا غادي نحطها في اللاطه ونشكلها معكم باذن الله. اذا بعد اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا معايا من بعد ما طلقت العجينه ديالنا ديال المعدنوس والثومه، دابا غادي نقطع على شكل مربعات صغيره. نقطعها حتى هي في الطوله، عاد غادي نقطعها مربعات. والطيب كيبقى لكم الاختيار، يمكن لكم تستعملوا مراشم او ديروها بالمقص. انا بغيت ندير لكم اللي هي شي حاجه سهله وبسيطه وما تاخذش لكم بزاف ديال الوقت. تجاوني بهادو تنسالهم تقطع، عاد نشدو موس ونقطعهم على خضانه. في هاد الاوقات ملي تكونوا كطيبوا العجين يمكن لكم تشعلوا البوطه باش يسخن الفران شويه. اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا دابا غادي نحاول ان نقطعوهم مربعات صغيره الحجم. اذا اعزائي المشاهدين بعد ما قطعت العجينه ديالنا الثانيه اللي كانت فيها المعدنوس والثومه ودرتهم في اللاطه، دابا غادي نديروا العجينه ديالنا الثانيه اللي هي هذه ديال الفرماج والزعتر. درتو شويه ديال الطحين هنا في سطح العمل كما كتشوفوا. دابا نجيبوا العجينه ديالنا. اذا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا هاد القشة واحد شويه، انا غادي نديرها طويله على حسب اللاطه اللي غادي ندير فيها. عندي طويله هاد المره، غادي نطولها شويه ماشي بزاف. اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا دابا غادي نحطها في اللاطه ديالي وغادي نبداو نقطعوها.
اذا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا حطيت العجين ديالنا وطلقتها في اللاطه. دابا غادي ندورو على شكل مثلثات متوسطه. غادي نقطعهم هكا شرائح عريضه، ودوك الجوانب نقطعهم بالموس. كما كتشوفوا غادي نجيو بحال هكا، غادي نقطعوها بحال هكا. انا نوريكم. غادي نبداو بحال هكا. ودابا غادي نديرو مثلثات بحال هكا. نديرو من هاد القطع كما قلت لكم. هذوك الجوانب اللي ما وصلناش ليهم غادي نكملوهم بالموس. وكما قلت لكم دائما بالطبع كيبقى الشكل ديال العجين ديالنا على حسب الرغبه ديالكم ولا حسب شنو بغيتو نتوما. وغادي نبقاو على هاد الحلقه حتى نكملوا العجينه ديالنا كامله، وغادي ندخلوها ان شاء الله الفران. خليوها طيب من التحت ديال الاولى تتشد فراسها مزيان، عاد طلعوا صافي ورجعوا لكم ان شاء الله بطبق التقديم. اذا اعزائي المشاهدين كما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال قريشلات الملحين ديالنا. كما كتشوفوا 3 ديال الانواع ديال القريشلات. هذا اللي كنا درناه بالهريسه والتحميره كيجي مقرمشين ولادين بزاف، وهذا اللي درناه بالمعدنوس والثومه، البودره ديال الثومه كما كتشوفوا، وهذا اللي درناه على شكل مثلث اللي فيه الفرماج والزعتر كيجي جد رائع. نوريكم هاهما كما كتشوفوا. وجدت هذا الكاس ديال الاتاي فاش كيجي مع القريشلات ديالنا كيجي جد رائع. ما تنساوش انكم تجربوه، هي وصفه سهله جدا واقتصاديه ومكونات متوفره في جميع المنازل. وعواشركم بركه باش منيتو ان شاء الله. ما تنساوش انكم تجربوا الوصفه ديالنا وشاركونا ولا كنتو جربتوها. ما تنساوش انكم تشاركوا معنا في التعاليق لتحت في الكومنتير. وشكرا بزاف على المشاهده. ولا كنت اول مره كتدخلوا للشين ديالي ما تنساوش انكم تشتركوا فيها لتحت بالاسفل وتفعلوا زر الجرس باش يصلكم كل جديد. والله كلا عجبكم وبارطاجيو هاد الوصفه مع صحابكم باش حتى هما يستافدوا منها. وهذا ما كان. كنتمنى الفيديو اليوم كنا الاعجاب ديالكم. شكرا بزاف على المشاهده. الى اللقاء، نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله.